وزوج حضرتك بقى يعني بيشجعك على المجال ده ولا بيقول لك لا يعني خايف عليكي وعايزك تقعدي؟ طبعا خايف عليا وبيغير عليا مجال وكل حاجه، بس بحاول على قد ما اقدر ان انا اقنعه ان انا افضل في المجال، لان دي حاجه بحبها. وطبعا نفسي برضه ان هو دايما يبقى واقف جنبي ويدعمني ويشجعني. دي حاجه هتبقى كويسه جدا. كمان تبقى حاجه حلوه لما انت وزوجك تبقوا في نفس المجال مع بعض، بتبقى حاجه طبعا كويسه. تبقوا فاهمين في حوار بقى، يعني بتقعدوا تستفيدوا من بعض. ايوه، انا فاهمه شغله وهو فاهم شغلي، فبتبقى حاجه حلوه كويسه. جدا. طبعا ولسه بقى حمزه لما يكبر كمان طبعا كل انتوا الاثنين هتبقوا المدرسه بتاعته اكيد ان شاء الله. انت بتحلمي بايه طيب يا سميه في الشغلانه دي؟ نفسك تحققي ايه فيها؟ عايزه توصل او عايزه توصلي بايه في الشغلانه دي؟ حابه طبعا ان اعمل حاجه خاصه بيا، وان انا لحد دلوقتي ما خدتش دعم من الدوله لحد دلوقتي. طبعا بتمنى ان انا اخد دعم من الدوله ومن السيد الرئيس. طبعا دعم في شكل ايه؟ دعم يعني طبعا في كورسات ناقصاني، مهما اعمل كورسات الغوص كتيره جدا. طب دي موجوده في مصر ولا بره مصر؟ موجوده في مصر طبعا. احنا عندنا ناس في مصر فظاع، وفي طبعا في جنوب افريقيا، وفي المانيا، في كل العالم. بس طبعا امنيه طبعا في كورسات كتير حابه ان انا اكملها واخدها وادخل في المجال اكتر واكتر، واغطس في اماكن مختلفه في جميع انحاء العالم. فطبعا امنيه ان انا اعمل كل دوت، وان الاقي حد يدعمني. انك تغطسي في اكتر من مكان في العالم، ده هيفرق معاكي في ايه؟ ما هو البحر بحر، يعني هو بحر هنا هو البحر هناك. لا طبعا في كل مكان في العالم الاماكن مختلفه. يعني كل ما تغطسي في يعني مثلا في الاردن في حاجات غرقانه وطيارات غرقانه وحاجات. كل ما تغطسي على اماكن مختلفه كل ما تاخدي خبره اكتر، كل ما الواحد برضو ثقته بتزيد، خبرته بتزيد. كل ده هو اللحام تحت الميه. انتوا يعني بتعملوا ايه بالظبط تحت الميه؟ عشان في ناس كتير، انا واحده منهم، مش عارفه يعني ايه اللحام تحت الميه. انا عارفه طبعا اللحام ان انت يعني بيحصل لحام في الحديد والحاجات دي، لكن اشرحي لي اكتر انتوا بتعملوا ايه؟ ايه مهمتكم؟ مواسير الانترنت، مواسير البترول، برجات البترول، كل ده بيتثبت في الميه. مواسير البترول بتمتد في الميه بواسطه اللحام. طب وازاي النار بتشتغل جوه الميه؟ بالاكسجين والكهرباء. الاكسجين والكهرباء يعني هو نفس معدات اللحام فوق الميه، هي نفس معدات تحت الميه، بس بيبقى طبعا تيار الكهرباء غير التيار اللي فوق، بتبقى حاجات عازله. بنبدا نلحم بيها ونقطع بيها. يعني مثلا لو في مراكب النقل والشحن الكبيره، مركب مثلا حصل فيها شرخ او حاجه، والمركب دي طبعا ما ينفعش تطلع او ما فيش وقت ان هي تطلع دلوقتي، لسه قدامها مشوار جوه البحر. بننزلوا تحت الميه ونبداوا نلحموها لحد ما تكمل مشوارها، وبعد كده بتبدا تطلع. المراكب الغرقانه احنا بنطلعها ازاي؟ لو في مراكب بتتقطع تحت الميه وبتبدا تتعاون ببراميل هواء وباراشوتات، وبنبدا نطلعها. صحيح. فكل الكلام دوت اللحام شغلانه لا يستهان بيها ابدا. طبعا اكيد